Sonia Benhaji, député directeur site tunisien. Le fait que j'ai commencé, j'ai روحت من أمريكا en 2013. مشيت حكيت مع وفاء, elle m'a proposé un poste في site. Donc في الأول وقتها j'allais travailler avec mes parents. ومن بعد كي شفت شنيا site ça m'a intéressé على الآخر ودخلت نخدم مع وفاء. Donc من 2014 حتى كشي 2017 on était وحدنا. Notre boulot c'était d'accompagner les chefs d'entreprise. ومن بعد بشويه بشويه كبرنا وبدينا ندخلوا في العباد، ندخلوا في عباد تخدم معانا، ليكيب بدات تكبر. دونك توا اولي 16. كيف نمشي نخدم الصباح جمدي جي لا شانس لي نخدم في حاجه كيما هكا. جادور مون بولو دايوغ. ماما ناريت با يز ينقص. عندي انا تخش علي نتنفس كي نمشي نخدم تخش علي نتنفس. اي سي اون شوز اللي اول ما دخلوا يخدموا معايا دايوغ يسر من العباد الاولانيين تخدم معايا. ديما نقول انا جي توجور فولو نعدي لهم الحاجه هذه. معناها كي يجيو يخدموا الصباح ما نحبهمش يجيو يخدموا، يحبوا يجيو يعملوا جو يبداو شايفين عليها الحاجه. جي تو في جي تو تيسيي باش نوصلها الحاجه هذيك. جيسبر اللي خلطت مي جو بونس اللي كيلكو بار كي نراهم كيفاش معناها عباد تاخذ كونجي كوميم جي جوست عارفه هذا جوست باش يجيو يقعدوا ما نجموش معناها يمشيو يخدموا في لي ريجيون. نورمالمون بعد ما تكمل تخدم في الريجيون تروح بالتعب. لا يجيو قبل ما يمشيو الصباح يجيو. دونك جو بونس qu'on a au sein de site on a instauré ce sentiment-là d'appartenance اللي انا امبوسيبل نجم نتخلى عليه نهار. معناها ما نحملش ما نجمش نخلي عبد في ليكيب نتاعي يخدم وهو فادت من خدمته. وصلنا راهو قداش من مره اللي نحس العبد فد وسامي تاريفي اللي نخرجوا ونقعدوا نحكيو كيس كي سباس فصار لي شنو الحاجه اللي قلقتك. ما نوفيها الحكايه ما نوفيها القاعده. نبدا انا وسيت بيرسون لا كما سي يلزموا يرجع من غدوه الصباح واموره مريقله سينو لا ما نجمش نخليها تطول ياسر الحكايه هذه. فوالا شنو الحاجه اللي تعملها باش تخليهم هكا عندهم سون دابارتونونس؟ بور موا سي لو ماناجمنت دو لا بيانفيونس. لا بيانفيونس هي اكثر حاجه اللي شو راه مش ديما ماهيش حاجه اللي سور منها اللي باش تجيب لك ان ريزولتا. Mais je ne veux pas changer ce style-là. على خاطر عندي أنا إذا كان عبد تعطيه certainement باش يعطيك. Il y a des petits détails اللي ساعات كيف تغزر العبد تدخل تخدم الصباح هو راهو à deux sens. معناها قداش من مرة تصير ندخل أنا وجهي مقلوب pour une raison اللي ما عندها حتى علاقة بالخدمة. نفهم من بعد اللي ليكيب تقلقت خاطر انا دخلت وجهي مقلوب. il se demande هما شنيا صاير. اسكو صارت حاجه انا ما معناها كل واحد فيهم يسال روحه اسكو عملت حاجه اللي سونيا خلتها تغشش. وانا بيجي كي نغزر لهم في وجوههم الصباح كي ندخل راه اللي تعب اللي متقلق اللي عنده مشكله اللي كي يرجعك تحكي معاه يرجع لك كيفاش مستانس يفدلك ولا ما عادش يفدلك متغشش من حاجه. ساعات يسوفي دي بتيت شوز هكايا اللي يخليوك باغ اكزومبل نديرو في ريونيون واحد مستانس يفدلك تلقاه ساكت نهارتها. سا ميت اريفي سا il a suffi باش نوصل ريونيون نبعث انا ميساج نقول شكون غشك. ساي دي بتي ديتاي اللي يخليو العبد يرجع فهمت فهمت. فوالا سي لا بيان كل واحد تسالو سي با فاسيل راه كل واحد تسالو واش يحب واش ما يحبش وشنو الحاجه اللي مقلقته. لو فات اللي تحسوا اللي انت تخمم عليه ومش كان تحسوا كاو ريالمون تخدم به. انا لو فات اللي معناها باغ اكزومبل لينا احنا في سيد لو فات اللي تخمم عليهم من بعد نحن نخدموا با بروجي نكيو في البروجي اللي ندبروا دوطخ بروجي باش نجموا هما يقعدوا معانا كيف سي مون كا موا اوسي سيتيرا. دونك لو فات اللي توريهم اللي انت قاعده تخدم على الحاجه هذه
l'objectif نتاعك تدبر des projets باش تلقى لهم ليهم هما حاجه يكملوا فيها وكل شيء. سي لا جيستيون دو لور كارير. زيد نقول لك ابري تو هي تخمم علينا شنو قاعدين نعملوا احنا. حاجه اخرى زيده سي لو فيت دو لي فورمي وما نخليهمش. il faut pas les laisser focaliser على حاجه برك. عادي لهم لانفورماسيون، علمهم، ما تشدش لانفورماسيون، تحللهم ان فيت، عينيهم على حاجات. سي سا لو تروك اللي تو باغ اكزومبل نخدموا على l'entrepreneuriat ils sont jeunes وينجموا يعملوا برشا حاجات اخرين. il suffit d'apprendre. Et en réalité c'est plus le fait de leur apprendre à apprendre. Je sais pas كاين فهمتني ولا لا، mais c'est le fait de leur apprendre à apprendre. معناها يحلوا بخاخهم. انا في ليكيب عندي لي بيولوجيست، عندي عاملين اغرو اليمونتير، عندي لي فينانسي، عندي لي انفورماتيسيان، عندي اللي عاملين ماركتينغ. انا مشكل وكلهم يخدموا على الانتربرونيا. برشا منهم في الاول يقول لك شنو نعمل، صعيب عليا في الدومين لا. يبقى توا يعرفوا ليكو سيستيم كله، يعرفوا الخدمه كيفاش وعمل مقدمين. واللي باغ اكزومبل يلقى لو دومين نتاعو يزيد فيه. معناها يلقى روحو افيك ان انتربرونور في لاغرو اليمونتير باغ اكزومبل، يولي يحكي معاه ويعطي في نصايح وفهمت كيفاش. دونك فوالا.